بصدق ربا وعرفت بحق. لما تخلت الدنيا كلها عن موسى عليه السلام رفع يديه إلى السماء فقال: ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير. فأوجد له العمل، ثم يسر له الزواج، وأكرمه بالنبوة. الافتقار إلى الله أعظم الغنى، لطف اللطيف بخلقه لا يختفي، بجميله نكفى الهموم فنكتفي، هو حسبنا كم حادث ضقنا به ذرعا ففرج كربه اللطف الخفي. ما ذاق حلاوته أبدا من يجهل ربا سواه.